السلام عليكم اخوان، كي لاباس عليكم؟ امور مزيان كيف العادة. فيديو جديد مع معاملات عقارية بالمغرب. صحاب الهمزة وصحاب الهوشه، اليوم جبنا لكم شقه احسن موقع، الطابق الثاني. المساحة ديالها شحال؟ فيها 70 متر total، كتبقى 61 حدا جامع بدر. الموقع ديالها هو هذا، في هذا الموقع هذا هو الموقع ديالها، حدا ال terrain ديال ال basket. احسن موقع، قنيطره، المغرب العربي، قرب جامع بدر، كتبقى 61. l'appartement كتبان كبيره، يعني فيها 70، فيها جوج بيوتا وصالون و séjour و balcon على الشارع. الطابق الثاني ما فيهاش l'ascenseur، وجات على الشارع، جات على الزنقة وضاويه ومصلوحه. الثمن ديالها شحال سيادنا؟ الثمن ديالها سيادنا 49 مليون قابله للنقاش. الموقع ديالها هو هذا، وعندك الكراج ديال الطوموبيل، بلاصتك في الكراج، وكاين ال syndic، كاين ال concierge، و l'appartement جات في الطابق الثاني على الواجهه. الموقع ديالها هو هذا، شوفوا الموقع سيادنا، والثمن ديالها راه خيالي، 49 مليون قابله للنقاش. الهمزة يا مولاي. تفضلوا معنا سيادنا، ديما الجديد هاد معاملات عقارية بالمغرب. بسم الله، هذه هي الدخلة ديال l'appartement. الدخلة عندك ال séjour هنا في الدخلة، عندك الصالون تبارك الله راه كبير على الشارع، راه على الشارع هذاك على الزنقة تبارك الله. l'appartement فروجيه، الثمن ديالها 49 مليون قابله للنقاش. خصها شي حاجة ديال الاصلاح، ولكن راه جايب لك الهمزة والموقع باش كنجيب لك الهمزة والموقع. انا عارف هاد l'appartement ان شاء الله كاين مواليها، une fois تحط يطيروا بها، الله يسخر لمواليها. تبارك الله راه كبيرة l'appartement، الثمن ديالها 49، المساحة ديالها الاجمالية 70، كتبقى 61 في شهادة الملكية. الثمن ديالها 49 مليون قابل للنقاش. راه الموقع هو اللي كيحكم سيادنا. كاين اللي يقول لك l'appartement قديمة، ولكن اخويا ما تنساش راه جايب لك الموقع. عندك بالكون على الزنقة على الشارع، خويا ما يطلع لك الدم، خرج دير ليها كريسي هنايا وطويبله وبرد ديال اتاي، بارك عليك. فيها جوج بيوتا وصالون و séjour. عندك البلاكار هنا ديال البيت، و l'appartement راه جات في موقع مزيان. كيف ما شفنا ال chambre الاول، هذا الصالون تبارك الله ما شاء الله كبير. هذه خاصة بالناس الاستثمار، باغي تستثمر، باغي تسكن، باغي دير اي حاجة مطلوبه هذا l'appartement. هذا ال chambre الثاني، ال chambre الثاني هو هذا. هاد ال chambre كيشوف la cour هو و la cuisine، والشي الاخر كلشي على الزنقة كيف ما كتشوفوا معنا. l'appartement تبارك الله راه مشمشه، يعني والله الا جايب لكم سيادنا الهوته والهمزة قسما بالله العظيم. انا عارف هذه ان شاء الله كاين مواليها. 49 مليون قابل للنقاش. الموقع في شفتو اول فيديو داك الموقع. la cuisine، كاين اللي يقولك la cuisine اخويا راه قديمة. اخويا انا نجيب لك الهمزة، هادشي راه ما كيهمش، كيهم الموقع وكيهم الصح. هذا الحمام ديالها، هذا الحمام ديالها. سيادنا بالنسبة لهاد الشقة هذه كاينه في قنيطره بالضبط، في المغرب العربي، قرب شارع محمد الخامس، قريبه لجامع بدر، قريبه terrain ديال ال basket راه معروف، حدا la maison ديال الاودي راه معروف، ديال الحراتي اللي ولا دابا جديد. الثمن ديالها 49 مليون قابله للنقاش. جات في الطابق الثاني. عندك بلاصتك ديال الكراج ديال الطوموبيل، ما فيهاش l'ascenseur، الدروج مواطيين ماشي شي دروج واقفين. والهوته يا سيدنا. بالنسبة للثمن ديالها 49، المساحة الاجمالية 70 متر. وتبارك الله راه كتبان كبيرة، يعني مع المساحة وهذا راه كتبان المساحة كبيرة. الثمن ديالها 49 مليون قابله للنقاش. الهاتف 06 21 98 30 96، 06 11 38 77 65. اي تساؤل، اي استفسار، مرحبا بكم عند معاملة عقاري المغرب. اي واحد بغى يدير la visite مرحبا. وتحياتي لكم اخوان، والله يسخر لكل واحد.